السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، يا أخي رسول الله، السلام عليك يا خديجة الكبرى، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا سيدتي نساء العالمين، يا أبي الأخير رسول الله، السلام عليك يا حسن بن علي يا مجتبى، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى أهلتي هلت بفنائك، عليكم مني سلام الله، أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل الله آخرا عهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا سيدي ومولاي يا أبو الفضل العباس، واختك زينب وبنتك رقية، جميعا ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليك يا محمد بن علي الباقر، السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق، السلام عليك يا موسى بن جعفر الكاظم، السلام عليك يا علي بن موسى الراد بالقدر والقضاء، السلام عليك يا محمد بن علي الجواد، السلام عليك يا علي بن محمد الحادي، السلام عليك يا حسن بن علي الزكي العسكري، السلام عليك يا حجة الله يا ابن الحسن، يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان الأمان، السلام عليك يا ثابت الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل على ظهورك، عجل على ظهورك، عجل على ظهورك، والسلام عليكم يا أهل البيت النبوة، جميعا ورحمة الله وبركاته. سورة المباركة الفاتحة برائے الشهداء کربلا اور کل مومنین و مومنات. إلهي إلهي إلهي
करबला से आती है सदा शाम काज मैनो सामरा नजफ मदीना दश्त नैनवा है ये ज़र्र ज़र्र की सदा हाथ जब दुआ में उठ गया जब सजदगाह में सर झुका दिल की तह से इश्क जब चला सबके लब पे आ गई दुआ इलाही इलाही कायम रहे ये मातम ताइम कला बे कायम ऐ खुदा दिलों से ये जुदा ना हो जब तलक सहूर हक न हो ऐ खुदा दिलों से ये जुदा ना हो जब तलक सहूर हक न हो इलाही इलाही कायम रहे ये मातम ताइम कला बे कायम पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।